كتر خيركم. شو انتوا كلكم مسافرين؟ ايه والله يا خالي، اذا الله راد. ما شاء الله عليكم، شباب بتاخدوا العقل. لوين رايحين وتاركين بلدكم، تاركين امهاتكم وناسكم واهاليكم؟ والله يا خالي خلص مشي الحال، الحكي هلا ما بقى يفيد. لا بيفيد، لساتكم على البر، لساتكم جوا وبتقدروا ترجعوا. ليش لحتى ما ترجعوا؟ من شو خايفين؟ من الموت؟ لك انتوا تاركين موت ورايحين لموت تاني، تاركين قهر ورايحين لقهر تاني. والله سمك البحر شبع من لحمكم، ووحوش البراري حفظت ريحة دمكم. خالي بشان الله خلاص، بوس ايدك خلاص.